شوف لي حل. شوف لي حل. صارت هوني سيدي خويا. لا لا، مانيش هوني، هاك تشوف البيرو فارغ. قل لي سي شباب، شبيك جاي مخر ولا تعطلت في ال circulation نتاع ال couloir؟ جاب ربي الاستوديو نتاعك مقابل الخدمه. يا اخي صار سيدي خويا، نعرف ان اليوم الصباح ما عندناش rendez-vous ات راهو. جوه ربي، قل لي بجاه ربي، عمرك شريت طبيب يخلط قبل الفرملي نتاعو؟ ها هي في السبيطار. اسمع يا خويا اسمع، راني ras-le-bol، ما عادش نجم. كلمتين خفاف باش نقولهم لك: يا تحط مخك في الخدمة يا حذاك الباب. الله يهديك يا عمي، الله يهديك. فالدباره اللي قاعد تقاسي فيها، قال شنو خوك ما تخليش بطال. اش بيك تنوح سيدي؟ ما سيدي خويا تقاسي فيا باش تطردني، راه نعرفك ما تحبنيش. شنو رجعنا للبعبوكه من اول جديد؟ باهي سامحني، ايش انت مخر وانا اقول لك سامحني قيمتك بكري. باهي هكا ça va راضي؟ مش حكاية محبوكة راهو، هذيك الحقيقة المرة، خاطر انا وياك ماناش فرد بو، وانت ديما تقرب فيا النقص على خاطر مانيش قاري كيفك. شنو سيدي خويا؟ شنو ال chantage اللي تعمل فيه؟ ماناش فرد بو وماكش قاري كيفي، ها؟ ما يزيش نخدم فيك. كاري لك استوديو لاصق لداري ومقابل خدمتك، نكسي فيك من كرشك حتى لتراس صوابعك، ماكل شارب، حوايجك مغسوله، كل راس الشهر شريتك نصب لك على خمرلين في الادخار السكني، قريب تولي ملاك، وانا مازلت كاري تحت رحمه الله جنات، وباقي مقصر في حقك.